تظل مدينة درنا مدينة الجمال والثقافة والإبداع حتى وإن جرى عليها الزمن واختلطت عليها الأمور السياسية والعسكرية، إلا أن هناك جانب مضيء ينبع من قلوب أهلها النظيفة التي تعشق الحياة وجمالها. قصتنا اليوم تتمحور حول شاب مبدع على آلة القانون من مدينة درنا، الفنان علي فالح من مواليد 1983، الذي تتلمذ على يد العديد من فناني هذه الآلة ومن بينهم الفنان العراقي الكبير نصير شمة. فالح أحد الشباب الذين أبدعت أناملهم في العزف على آلة القانون التي تحتاج لدقة وخفة حتى تطرب مسامع عشاقها. لم يكتفي علي فالح فقط بالعزف على آلة القانون، بل أيضا مصور فوتوغرافي محترف. مدينة درنا تضمد جراحها بإبداع أبنائها الذين يحاولون إزاحة الحزن عليها واستبداله بفرح حتى في أحلك الظروف. لقناة ليبيا الحدث، حمد حيلي.